السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وصفتنا النهاردة ان شاء الله يا جماعة ماسك لتفتيح البشرة من اول استعمال، وازاي كمان نستخرج منه سيرم حلو قوي. هنستخدمه مرة الصبح ومرة بالليل، هيدينا نتيجة فورية في التفتيح. واول حاجة في وصفتنا النهاردة ان شاء الله العرقسوس. معانا معلقتين كبار عرقسوس، دي اول معلقة، ومعانا تاني معلقة اهي، ومعانا المية المغلية محضرينها اهي، مية سخنة مغلية. ونحط بقى على العرقسوس، نقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونسيبه كده لمدة 5 دقايق ل10 دقايق. نقلبهم كده الأول ونسيبهم يهدوا خالص ويبردوا، ونكمل وصفتنا. وعايزة اقول لكم كمان ان العرقسوس يا جماعة بيدخل في كل الكريمات الغالية لتفتيح البشرة، ولو جبتي اي كريم غالي هتلاقي مكتوب عليه مستخلص عرقسوس. وبعد كده بنصفي العرقسوس. تاني حاجة معانا هنقول لكم بقى تاني حاجة معانا ايه. كده بعد ما صفينا العرقسوس اهو، بعد ما هدي خالص اهو، تاني حاجة بقى في وصفتنا النهاردة معانا معلقة لبن بودر اهو، معلقة كبيرة كده. وتالت حاجة واخر حاجة معانا النشا، معانا معلقة نشا برضو كبيرة اهو كده. هنعمل ايه بعد كده؟ هناخد بقى من العرقسوس اللي احنا صفيناه، هناخد بس معلقة معلقة عشان الوصفة بتاعتنا بقى تبقى مظبوطة، ومش عايزينه يبقى خفيف خالص، احنا عايزين القوام بتاعه يبقى مظبوط. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. احنا مش عايزين نكتر، ونقلب كده كفاية كده، ونقلبه ونشوف. نجيب كده من الجناب كده ونقلبه برضو كويس. كده بعد ما قلبناهم اهو يا جماعة اهو، ادانا بقى القوام الكريمي اللي احنا عايزينه، والنتيجة هتظهر من اول مرة. تفتيح وجمال مفيش بعد كده. بصوا النشا طبعا معروف ان هو بيشد البشرة وبيفتح البشرة، وكمان اللبن بودر اللي احنا حاطينه كمان معاه. هنقول بقى طريقة الاستخدام بتاعته ايه. ومعانا كمان اللي هو السيرم اللي متبقي من العرقسوس دوت، لا احنا مش هنرميه، احنا برضو هنستخدمه استخدام جميل جدا برضو مع الوصفة ديت، وممكن نستخدمه لوحده لتفتيح البشرة. استخدامه بقى يا جماعة، بناخد بالفرشة بتاعتنا بقى ديت وبندهن بشرتنا كويس قوي كده على ايدينا او على البشرة، وبنسيبها لمدة 5 دقايق، وبنغسله بمية عادية خالص. بس اهم حاجة يا جماعة البشرة تكون مغسولة كويس قوي، ما فيهاش اي كريمات، وبننشف بشرتنا كويس. وبنسيبه بقى لمدة 5 دقايق كده زي ما قلت لكم، وبنغسله وبنشوف بقى النتيجة الجميلة بتاعته. تفتيح ونعومة من اول مرة. وكده بعد ما اتغسلت الايد اهي، معانا بقى السيرم دوت زي ما قلت لكم كده هو بتاع العرقسوس، طبعا مش بيترمي، لا ده مفيد جدا جدا، وبيدي بياض جميل جدا جدا، وبيفتح البشرة وبينعم البشرة كمان. ازاي بنستخدمه؟ احنا بنحطه بقى، بنحفظه ازاي يا جماعة؟ الاول احنا بنحطه في اي ازازة موجودة عندنا فاضية، وبنحفظه في التلاجة بيقعد لمدة اسبوع او ل10 ايام في التلاجة. بنستخدمه الصبح وبالليل. بنجيب قطارة كده معانا اهي زي ديت كده، بناخد بالقطارة تحميل
بتكون جديدة ونظيفة وما استعملناش في اي حاجة، بنخليها لحاجات زي كده، الوصفات بتاعتنا. بناخد بالقطارة وبندهن على بشرتنا او على ايدينا، وبندهنه، بناخد نقطة نقطة كده على البشرة وبندهنه كده، وبيدينا، شوفوا بقى النتيجة بتاعته، جميل جدا جدا للعرقسوس. وبندهنه. بنسيبه برضك لوقت كده من 5 دقايق ل10 دقايق كده، وبنغسل ايدينا، كلها مواد طبيعية، مكونات طبيعية، ما فيهاش اي مواد كيماوية. كلنا عارفين العرقسوس وفوائده، بيدي نعومة برضو ولمعان اهو. يا رب الوصفة بتاعتنا تكون عجبتكم النهاردة. دي بقى وصفتنا اهي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.